نسين الدنيا نسين العالم. يا حب ايوه تعالي كده وغمضي عينيك انا اعمل لك اجمل مفاجاه. في ايه في ايه؟ تفتحيش عينك يا حبيبتي زي ما انت بقى فتحي عينك مره واحده. ايه ده بصي. يا ابني كفايه دباديب، حاسه ان عايشه حديقه الحيوانات. حبيبه قلب انا عارف ان انت بتحبي اللون الاحمر. عندي كميه دباديب جوه لونها احمر رهيبه، واللي انت عامله على الحيطه. بصي يا حبيبتي الحب والشوق، لقيت نفسيتك مخنوقه وزهقانه ومتضايقه، قلت لازم اعمل لك مفاجاه حلوه كده تفرحك. انت بوظت الحيطه يا حبيبتي، الحيطه تبوظ واغير لك لونها مجرد بس ان انا احس ان انت مبسوطه يا حبيبي، احس ان انت بس نفسيتك كده اتغيرت، اغير دورات الشقه يا قلبي. بس حبيبتي جبت لك ايه كمان؟ ايه اللي انت جايبه ده؟ ميرسي يا قلبي وكل حاجه وتسلم ايدك، بس انا زهقت من الشوكولاته بصراحه، كل يوم شوكولاته. يا حبيبتي اي حاجه نفسك فيها انا اعملها لك، بس انت ايه اللي مزهقك؟ ايه اللي انت عايزاه انا اعمله لك؟ انا زهقانه وعايز اخرج بصراحه. بس كده؟ اتصل دلوقتي حالا باوبر قمنا ونلف اسكندريه كلها، فك زهقك ونرجع ونقعد تاني، ايه رايك؟ انا كمان زهقت من الخروج قوي، مش عايزه اخرج وتعبانه من شغل البيت اصلا. يعني يا قلبي جيب لك واحده تساعدك في شغل البيت، ايديكي ما تتحطش في غسيل المواعين، انت ايديكي جوهره. على فكره يعني الرومانسيه حلوه وكل حاجه، بس انت بقيت اوفر اوف رومانسيه. خليك كده في الوسط حلو. شوفي بتتفرجي على فيلم سوما العاشق، قلت اعمل لك فيلم سوما العاشق هنا اهو. مش الدرجات دي يعني، كل يوم دباديب وورد وشوكولاته، يعني انا زهقت. تيجي نتخانق؟ تعالي نتخانق شويه ما دام دلوقتي هخليكي مبسوطه. ايه ده هو انت اي حاجه راضي بيها كده؟ ستي اقول لك حاجه، احنا شغالين مهرجانات ونرقصها مع بعض، ايه رايك؟ ماشي يلا.